أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وقال لهم خزنتها وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وقالوا الحمد لله الذي صدقنا فنعم أجر العاملين فنعم أجر العاملين.
وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.